السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شراكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لقاكم هذا الفيديو في تمام الصحة والعافية. كما شفتوا في العنوان راح نشارك معكم مشتريات رمضان، بما انه وعدتكم في الفيديو السابق نحط لكم الجزء الثاني، وان شاء الله بقاو تراقبوا برك جديد. انتي عليك ديرينا j'aime للفيديو، اشتراك لدخل جديد القناة تاعي، نقول لك اشتركي في القناة، القناة راهي صغيرة، ولكن بالاشتراكات تاعكم البنات ديروا لي abonner راح تطلع القناة وتكبر بربي ان شاء الله. jamais نحقروا البنات القناة تعود صغيرة برك، تعود محتوى تاعها مليح ونظيف وتجيب لكم ديما الحاجة المليحه، اكيد ندعموها. هيا البنات ما تبخلونيش، ديروا لي اشتراك، ويلا بينا نبداو على بركة الله. نبداو باول حاجة بهدم السل ولا ال corbeille. هادم البنات هادم كشفتوا السعر تاعهم راهم 80,000 الوحدة. ونرجع نقول لكم كل محل وكيفاه وكل بلاصة وكيفاه. هادم ملاح بزاف، يجيو متوسطين، ما همش الكبار، كاين فيهم الكبار وكاين الصغار خلاه. هادم تستعمليهم للمملحات، تحطي فيهم الكسرة، تحطي فيهم الخبز، تحطي فيهم اي، تحطي فيه مثلا ديكور في الكوزينة، تحطي فيهم قرعه تاع زيت. المهم لك الاختيار. الواحدة ب80,000. وهذا ال porte-gâteau ولا المهم ديروه واش حبيتو من البامبو هذا، مثلا تحطي فيه مملحات، حلويات، تحليات قصدي، المهم متعدد الاستعمال. السومه تاعو تتراوح من بين 100 120. المهم سومتو مليحة بزاف، عجبني كي عاد يتحط في بلاصة شغل ما يديرلكش بلاصة كبيرة. ونبقاو ديما في الاواني الخشبية، انا من الناس اللي تحب الاواني الخشبية بزاف. شريت هذا porte-louche، هذا تاع المغارف اللي نخدموا بيهم هكا في نحركوا بيهم البرمة. المهم كما شفتوا ال matière تاعهم بزاف مليح، الخشب تاعهم من النوع اللي ما يشربش الماء، بالك بالبامبو نوعية مليحة ما يشربوش الماء، يعني قصدي ما يتنفخلكش الماء تاعو. هذه السومه تاعهم ب340 360. المهم هذا هي الاسعار نتاعهم. وكاين تاني في السيليكون، كاين في الحديد. المهم انا حبيت نشري هذا في الواحد ونحطو شغل في ال potager، منها ديكور ومنها نخدم بهم. انا نحب المغارف اللي نحرك بهم الماكلة يكونوا من الخشب. هذا هي قلت لكم ب360 340، المهم على حسب البلاصة. وهذه تبقى اذواق يا البنات، كل واحد واش يحب، كاين يحبها سيليكون كيما قلت لكم، كاين يحب اللوح كيما انا. المهم ونبقاو ديما مع البامبو. هنايا هادم corbeille ولا سله، المهم متعددة الخدمات. درك تشوفوها يا البنات، هذه تجي شغل تتفتح وتتقفل، هذه على شكل تفاحة هكا، كي تحطيها شغل هكا في الارض كأنها لوحة، تحطي فوقها مثلا قرعة زيت، سكرية، فازة هكا. مهم على فوق ال potager تمدلك ديكور مليح، ولا تستعمليها كيما هكا تحطي فيها فاكهة، مش كمية كبيرة، تحط لك كمية برك اللي راح تستعملوها هذيك الفترة. مليحة بزاف يا البنات كيما قلت لكم. واذا تحبي تخبيها راح تطبقيها وتخبيها، ما تديلكش بلاصة. السعر تاعها يعني مليح، 85,000. قادر تلقاوها قلت لكم قل بشوي، قادر تلقاوها اكثر. السومه تاعها مليحة قلت لكم، واللي يعجبني فيها اكثر انها شغل تستعمليها واش حبيتي. اذا عندك فاكهة مثلا تحبي تحطي فيها حطي، اذا ما كاه ديريها شغل plat حطي فوقو ديكورا تاعك في الكوزينة. هذا هي البنات، هذا هم الاواني الخشبية. انا نحب الالوان هذه البنات في الكوزينة، تمد هكا ديكور مليح. دركا ننتقلوا الجزء الاخر، فضينا من الاواني الخشبية. البنات لو كانوا وصلتوا لهذه المرحلة ديروا j'aime، ما تبخلونيش من les j'aime. واللي دخلت جديدة قلت لكم القناة دير لي abonner هكا باه يوصلها كل جديد. وان شاء الله راح نحط لكم فيديو خلاف تاع المشتريات، نتوما برك كونوا مهتمين برك. البنات هنايا جينا للسيراميك، جينا هادم les plats تاع ال four اللي تحطي فيهم الكراطه تاعك طيب في ال four. هادم مليح بزاف، هادم الحجم تاعهم متوسط، وانا عندي منهم حجم صغير. تحبي قلت لكم تشريو حجم صغير، كل واحد يدي شغل ال plat تاعو، منها شغل présentable تاني البنات، مش غير طيبي فيه برك تحطيه فوق الطابله المهم تاكلوا فيه. المهم منه شغل plat تاع four، منه واحد صحن كيما نقولوا، الواحد ب100,000. قلت لكم راه الحجم تاعو شوية كبير. وال plat هذاك الكبير الابيض البنات ماهوش طياب، هذاك تحطي فيه برك ماكله، مثلا هكا الدجاجة محمرة، plat تاع روز، plat تاع المهم حاجة حبيتي تبينيها على راحتها تحطيه فوق الطابله. هذاك السعر تاعو ب100. وهادم ال pince وهذيك spatule هذيك البنات كيما شفتوهم من السيليكون المليح، والدريع تاعها من البامبو، الواحدة ب35,000. وهادم الغامكة هادم منهم طيبي فيهم مثلا كراتاك فردية، طيبي فيهم تحليات، ديري فيهم واش حبيتي. النوعية تاعهم تاني تاع السيراميك تاعهم مليح كيما هادوك ال plats الكبار. الواحد 15، كاين يبيع 15، كاين يبيع ب20. مهم مليح بزاف، هكا ديري فيهم مثلا يقعد في رمضان ماكله بزاف ما حبيتيش تكثري، ديري شغل كل واحد و la part تاعو تكون هكا ياكل فيها بعد هكا البنات، باه شغل الماكلة ما تفضلش بزاف والعبد شغل يعرف كيفاه يدير. وزيد présentable مليح تحطيهم هكا في الطابله بلا ما تحطي صحن. هذا هي. وهادم الكيسان يا البنات، شوفوا الله يبارك واش solide، يجيو خشان. انا بالكم اصلا المشتريات تاعي كيما راكم تشوفوا اللي شفتوهم قبل، نحب نشتري حاجة تكون ارزينه. شوفوا الزجاج تاعها مليح بزاف خشين، مش اللي داك اللي يقيس بعضه يتكسر. هادم 6 ب100,000. هذا هي البنات. وهادم نجيو للبلاستيك، انا مش موالفه نشري البلاستيك في الاواني تاع رمضان، نجي ماكساير ليام برك، بصح هكا سوايع تحقري الحوايج هادي صغيرة ومن بعد تقعدي en panne. هادي بنات تاع السلاطه، جاية ظريفة ماهيش كيما ديك الكبيرة، وعملية مليحة، ماهيش في العمل تاعها يابسة ولا مليحة. جوية 25,000، 20، 30، والله غير نسيت. وهادي تحطي فيها سرافت مثلا هكا تاع ساير ليام، هاك les papiers تاعك، دير ب10,000. ونجيو لهادي البنات شغل السلة تاع inox، l'inox تاعها مليح ماشي هذاك اللي يصدد. هادي البنات والله الاستعمال تاعها بالضبط ما على باليش، بس تستعمل كيما تحبي انت حسب الاستعمال تاعك. هادي بصح حنا نستعملوها شغل تحطي فيها مثلا في رمضان كي تقلي هكا، ديريها حاجة مقلية مثلا بوريق، مثلا حاجة هكا مملحات مقلية، تحطي فيها تقطر، ولا تقدمي فيها مثلا هكا شغل حاجة على راحتها بالطول، وتحطي تحتها صحن كيما حطيت هذاك. مليحة بزاف بنات، l'inox تاعها مليح ما تصددش. هذيك دير 35,000، وزيد بزيادة شغل ظريفة ماهيش هي ديك الضخمة وكل شيء. وهذه البنات ال serviette هذه شغل ولا المنشفه ال microfibre، هذه البنات تجي شغل مخيطه كيما هكا شغل بال scratch وكلش كيما شفتوا في الفوتو، عفوا تحطيها في ال frottoir تاعك مثلا حبيتي تمسحي هكا faïence تاعك لا بغا لا رد، المهم حاجة هكا باه ما طيرش معاك. وزيد المنشفه تاع ال microfibre هاو على بالكم فيها بلي مليحة بزاف. هذه تاني normalement دير ب30,000 ولا 25، ماشني شافيه بالضبط. وهذوك sticker هذوك تاع عفوا تاع les épices وكل شيء، هذوك يعني ما عجبونيش بزاف، ديروا 10,000 ولا. وهادو من البنات تاع حطوا فيهم الساشيات، عن بالكم حنايا جزائريين مهما ننظموا كلشي لازم تكون عندنا sachet فيها جميع الساشيات. هذه يا البنات هز لك sachet تاعك تحطي فيها، وفيها دوك الثقوب من تحت، تجبدي من تحت بركة ها تنظم لك الحالة. هذه الحجم تاعها متوسط ب25 والكبيرة ب30. المهم يا البنات هذا هم المشتريات تاعي تاع شهر رمضان، مشتريات يعني قليله. المهم العبد يشري الحاجة اللي خاصاتو بركة، اللي عنده مش لازم يشريها، يشري العبد الحاجة غير اللي خاصاتو. هذا هي البنات، ان شاء الله يعجبكم الفيديو ويكون ديتو فكرة على الاسعار على المشتريات. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ديروا لي باك j'aime البنات الفيديو باه يطلع، واللي دخل جديد دير لي اشتراك، واستناوني في الفيديو جاي ان شاء الله راح يعجبكم.